بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معي من جديد في سلسلة دروسنا التعليمية. في هذا الفيديو إن شاء الله اليوم غادي نديرو لا كوريكسيون ديال لو كونترول نيميرو 2 ديال لا دوزيام اني كوليج خيار فرنسي. إذا كما كتشوفوا الآن عندنا في هذا الكونترول غادي يكون عندنا ثلاثة ديال لي زيكزارسيس. ألوغ هذا ليكزارسيس نيميرو 1، في هذا ليكزارسيس نيميرو 1 فيه 3 بارتي، ثلاثة ديال الأسئلة فيه. السؤال الأول غادي يعطيونا دي فراز دي كيسيون، وفي كل كيسيون عندنا 3 ريبونس، حنا غادي نختاروا لا ريبونس اللي هي صحيحة. بالنسبة لا دوزيام بارتي بمعنى السؤال الثاني من هذا التمرين الأول، عندنا دي فراز اون فا ريبوندر بار فري أو فو. هاد لي فراز اون فا ريبوندر بار فري أو فو. بالنسبة للثالث غادي يعطيونا جمل دي فراز، وحنا غادي نملؤوا الفراغات بالكلمات اللي غادي يعطيونا هما هنايا. بالنسبة لإكزارسيس نيميرو 2 غادي يعطيونا واحد المسألة، غادي يعطيونا دي كيسيون اي اون فا ريبوندر بار دي ريبونس من عندنا حنا غادي نكتبو دي ريبونس ديالنا في مكان هاد الفراغ هذا. وبالنسبة لإكزارسيس نيميرو 3 غادي يعطيونا واحد الطابلو فيه لا كومبوزيسيون ديال الهواء على شكل ذرات وجزيئات دي زاتوم و دي موليكول ولي بورسونتاج ديال كل واحد فيهم. هنا في الطابلو اش غادي نديرو؟ غادي نكتبو الذرات في مكان الذرات والجزيئات يعني لي موليكول في مكان الجزيئات. وهاد لي موليكول مقسمين على جوج، كاينين سامبل وكاينين كومبوزي. بيان سور غادي نفسر لكم ما معنى سامبل وما معنى كومبوزي، وغادي نجاوبوا عليهم، نحطوا لي موليكول سامبل هنا ولي موليكول كومبوزي هنايا. السؤال الثاني ديال هاد ليكزارسيس 3 غادي يعطيونا واحد لو موديل هنايا كما كتشوفوا، وغادي يطلبوا منا باش نلونوا هاد الجزيئات باش نحصلوا على نموذج الهواء. اذا ابقوا معي اعزائي التلاميذ وشاهدوا الفيديو حتى النهايه ديالو. Alors, commençons par l'exercice numéro 1. Cochez la bonne réponse. Pour chaque question, une seule réponse est valable. يعني بالنسبة لكل فراز في هادو جواب واحد هو اللي غادي يكون صحيح فقط. نبداو بالفراز الأولى. Au cours d'une combustion, le dioxygène est. Alors, le dioxygène, شنو هو parmi ces 3 réponses? واش هو le combustible, هو le carburant ou bien l'air? Bien sûr, on va choisir le deuxième choix, c'est-à-dire le carburant. اش كتعني كومبيرون؟ كتعني يعني الجسم المحرق، لان كما كتعرفوا الاكسجين هو الغاز الذي يساعد على الاحتراق. الا ما كانش الاكسجين ما يمكنش النار تشعل. دونك اون فا شوازير لو كومبيرون باسكو لو كومبيرون كتعني الغاز المحرق. لا دوزيام فراز لو دو شو مونتر ليكزيستونس دو. الوغ لو دو شو هو ماء الجير. هاد لو دو شو il montre l'existence de quoi؟ واش دو dioxyde de carbone, le butane ou bien le carbone. Bien sûr, on va choisir la première réponse. يعني لو ديوكسيد دو كربون، يعني ماء الجير لما كيتلاقى مع لو ديوكسيد دو كربون اش كيطرى له؟ il se trouble، يعني كيتخلوط كيتعكر. لهذا كنقولوا بانه هو الكاشف ديال غاز ثاني اكسيد الكربون. troisième phrase l'air qui constitue l'atmosphère est un quoi؟ واش un corps pur, un mélange ou bien un corps pur composé? La réponse est un mélange. Pourquoi? Parce que l'air est composé de plusieurs gaz, c'est-à-dire un mélange de gaz. La phrase numéro 4. La dimension de l'atome est à l'ordre de 1 nanomètre, 1 centimètre ou bien 1 mètre. La réponse c'est 1 nanomètre. علاش 1 نانومتر؟ لأن النانومتر هو واحد الوحدة القياس يعني صغيرة جدا اللي هي كنستعملوها لقياس أبعاد الذرة ديال الأتوم. وشحال كتساوي 1 نانومتر؟ 1 نانومتر هي 1 متر مقسومة على مليار جزء. يعني إلا شديتي 1 متر وقسمتي إلى مليار جزء كيعطيك 1 نانومتر. دونك لو نانومتر هو اللي كنستعملو لقياس وحدة يعني أبعاد الذرة. ننتقلوا دابا لا كيسيون نيميرو 2. Réponds par vrai ou faux. La phrase الأولى on peut observer l'atome à l'œil nu. يعني نقدروا نشوفوا الذرة بالعين المجردة. هذه جملة خاطئة. On va mettre faux. لأن الذرة لا يمكن رؤيتها بالعين المجردة لأنها صغيرة جدا. La phrase 2 un corps pur simple est constitué par des atomes identiques. يعني واحد الجسم خالص بسيط كيتكون من ذرات متشابهة، وهذه جملة صحيحة. Un corps pur simple est constitué des atomes identiques من ذرات من نفس النوع. On modélise les atomes par des sphères de couleurs et tailles différentes. يعني كنموديليزيو الذرات بواحد لي سفير، واحد الكريات بألوان وأحجام مختلفة، وهذه عبارة صحيحة أيضا. Vrai. Au cours de la combustion incomplète se produit 4 corps différents. يعني عند الاحتراق الغير كامل
ديال شي مادة قابلة للاحتراق، مادة عضوية، كيتكونوا لنا 4 ديال النواتج، وهذه جملة صحيحة. شنو هاد النواتج؟ يعني من باب التذكير، هاد النواتج هي الديوكسيد دو كربون CO2، هما الماء H2O، وعندنا مونوكسيد دو كربون، وعندنا لو كربون، يعني 4 برودوي. دونك سي اون فراز فغي. الآن ننتقلوا للسؤال 3. Remplir les vides par les expressions ou bien par l'expression convenable. عطاونا واحد العدد les expressions, on va remplir le vide avec ces expressions. عندنا flamme bleue يعني لهب أزرق، molécule كتعني جزيئة، indivisible يعني غير قابل للتقسيم، ما يمكنلكش تقسمو مازال، différent هي مختلفة، ouverte هي مفتوحة. Alors un atome est la plus petite particule، غادي نقولوا très bien indivisible de matière، هي اللي ميمكنناش نقسموها مازال. L'atome est indivisible. Donc un atome est la plus petite particule indivisible de la matière. ننتقلوا للفراز الثانية. Une est un regroupement de plusieurs atomes identiques ou liés entre eux. شنقولوا هنايا؟ Une molécule يعني جزيئة c'est un groupement de plusieurs atomes، يعني هي واحد المجموعة ديال الذرات مرتبطة فيما بينها، identique هي متشابهة، ou différente يعني كتكون إما متشابهة أو لا مختلفة، liées entre eux بمعنى مرتبطة فيما بينها. Donc نقولوا c'est une molécule est un regroupement de plusieurs atomes identiques ou différents liés entre eux. نعاودو نقراو لا فراز ديالنا. Une molécule est un regroupement de plusieurs atomes identiques ou différents liés entre eux. ننتقلوا دابا لا فراز الثالثة. Quand la virole est, il y a assez d'oxygène. Le butane brûle avec une réponse. Alors شنو هي لا فيرول بعدا؟ هي داك الساروت ديال لو بيك بنسين، داك الباقي ديال الغاز اللي كيكون في المختبر، عنده واحد المفتاح كنفتحو كيتسمى لا فيرول. الوغ كون لا فيرول اي اوفيرت ملي كتكون مفتوحه، il y a assez d'oxygène، كتكون كميه الاكسجين وفيره، يعني كاينه كميه كبيره. وفي هذه الحاله لو بوتان brûle avec quoi une flamme bleue. Très bien. نعاودو نقراو لا فراز ديالنا. Quand la virole est ouverte, il y a assez d'oxygène. Le butane brûle avec une flamme bleue non éclairante. فهاد لا فلام كتكون الزرقاء كتكون قليلة الإضاءة non éclairante. On dit que la combustion complète، يعني هاد الاحتراق هو كامل. alors امتى كيكون الاحتراق كامل؟ لما كتكون داك لا فيغول اوفيرت مفتوحة، وفي هاد الحالة كتكون الكمية ديال الأكسجين كبيرة ووفيرة، ولا فلام اللي كتكون عندنا هي اون فلام بلو، وبالتالي كتكون الاحتراق كامل، لأن الكمية الأكسجين كافية ووفيرة. أما في الحالة العكسية لما كيكون لا فيغول يعني فيرمي مسدودة، كتكون كمية الأكسجين قليلة، وداك لا فلام اللي كتكون عندنا ما كتكونش بلو، كتكون اون فلام روج أورانج، كتكون صفراء ليمونية، وكتكون كثيرة الإضاءة، وفي هذه الحالة كيكون احتراق غير كامل. Alors exercice numéro 2. Au cours de la combustion du méthane dans une quantité importante d'oxygène, il y a l'apparition du dioxyde de carbone et de l'eau. في الاحتراق ديال الميثان فواحد الكمية وفيرة ديال الأكسجين كيظهر لنا dioxyde de carbone et l'eau. Alors la première question, est-ce que la combustion est complète ou bien incomplète؟ في هذه الحالة الاحتراق ديالنا واش هو كامل أو لا غير كامل؟ Alors justifiez votre réponse. Alors la réponse bien sûr تكون شنو هي؟ C'est une combustion complète. La justification شنو هي؟ Parce que dans ce cas la quantité d'oxygène est importante. حنا كنا قلنا بأن لما كتكون لا كونتيتي دو ديوكسيجين امبورطونط كبيرة، كتكون الاحتراق كامل، كتكون لا كومبيستيون كومبليت. دونك اون فا écrire. Alors نعاودو نقراو. C'est une combustion complète. Pourquoi? Car la quantité d'oxygène est importante. Maintenant la question numéro 2. Quels sont les deux corps existants avant la transformation? La question 3. Quels sont les deux objets existants après la transformation? بالنسبة la question 2, les corps existants avant la transformation هما le méthane et le dioxygène. La question 3, les corps existants après la transformation هما le dioxyde de carbone et l'eau. Donc كما كتشوفوا les corps existants avant la transformation هما le méthane et le dioxygène, et les corps existants après la transformation هما le dioxyde de carbone et l'eau. Maintenant la question 3, écrire l'expression de la transformation chimique. يعني غادي نكتبوا داك المعادله ديال التفاعل بالكلمات، يعني اللي هي غادي نديرو ميثان بلس ديوكسيجين
كندير واحد لا فلاش في لي برودوي عندنا لو ديوكسيد دو كربون بلس لو. يعني هادشي اللي درنا في لا كيسيون 2 3 غادي نعاودوه سو فورم دون ايكواسيون. الوغ كما كتشوفوا هذه هي ليكواسيون شيميك بيلون. كنديروا ميثان بلس ديوكسيجين كتعطينا ديوكسيد دو كربون بلس لو. مزيان. هنا في لا كيسيون نيميرو 4 قال لك موديليزي لا ترانسفورماسيون باغ لي موديل موليكولير. وشنو هما لي موديل موليكولير؟ هما داك النماذج الجزيئيه اللي كتكون مصنوعه بالكريات. حنا هاد المعادله اللي كتبناها دابا غادي نحولوها الى معادله بالنماذج الكرويه. الوغ كما كتشوفوا اون موديليز لو ميثان بهذا النموذج الكروي. كنديروا كريه سوداء و4 ديال الكريات بيضاء. الكريه السوداء هي ديال الكربون و4 الكريات بيضاء هي الكريات ديال الهيدروجين. بالنسبه للديوكسيجين كنمثلوه بكرتين باللون احمر. هنا لو ديوكسيد دو كربون كندير كره سوداء وكرتين بالاحمر. والماء هو H2O بمعنى هو كريه بيضاء وكريتين حمراء. فهمنا؟ دونك هذه الطريقه باش كنمثلوا المعادله بالنموذج الكروي. ننتقلوا دابا لا كيسيون نيميرو 5. Quel est le test qui met en évidence l'existence du gaz de dioxyde de carbone؟ وهاد المساله كنا ديجا شفناها قبيله. يعني لو تيست اللي كيمكننا اننا نتعرفوا على اولا كنكشفوا على وجود غاز ثاني اكسيد الكربون ديوكسيد دو كربون. شنو هو لو تيست؟ هو بلو دو شو. Lorsque l'eau de chaud se trouble, cela montre qu'il existe le dioxyde de carbone. Donc, le test avec l'eau de chaud qui se trouble en présence de dioxyde de carbone. Il y a CO2. Exercice numéro 3. Sur un article, tu as trouvé la composition de l'air comme montre le tableau. Les composants de l'air, ce sont des gaz. Mais les composants de l'air dans les cas convenables. On a atomes, on a molécules. Alors, on va les atomes blassons, les molécules blassons. Les molécules sont ceux qui sont simples et ceux qui sont composés. Les molécules simples هما اللي كيكون نفس النوع ديال الذرات، وكومبوزي هما اللي كتكون فيهم انواع مختلفه ديال الذرات. والاتوم بيان سور كتكون فيها ذره واحده فقط. اذا نبداو الخدمه ديالنا. الوغ كما كتشوفوا بالنسبه للاتوم عندنا AR و NE، يعني لارغون اي لو نيون. هادو هما الانواع ديال الذرات اللي عندنا اللي كتشكل لنا الهواء. بالنسبه لي موليكول عندنا لي موليكول سامبل اي موليكول كومبوزي. بالنسبه لي موليكول سامبل هما اللي قلنا كتكونوا من نفس النوع ديال الذرات. عندنا O2 و N2، لان O2 كتكون فقط من ذرتين من الاكسجين و N2 كتكون فقط من ذرتين من الازوت، يعني نفس النوع ديال الذرات. اما لي موليكول كي سون كومبوزي كتلقى كل موليكول كتكون من نوعين او اكثر من الذرات مختلفه. مثلا CH4 فيها C وفيها H، donc c'est une molécule composée. CO2 فيها C وفيها O، donc فيها deux molécules différentes، donc c'est une molécule composée. Donc هذه la composition de l'air كما كتشوفوا عندنا des atomes et des molécules. La question numéro 2. On considère que l'air ne contient que 80% de diazote et 20% de dioxygène. Combien de molécules de dioxygène existent dans le cadre? Colorez-les en rouge. يعني كنعرفوا حنا بان لو ديوكسيجين كيكون بواحد النسبه ديال 21% تقريبا، يعني الخمس. يعني في كل 5 ديال الجزيئات ديال الهواء كاينه وحده ديال لو ديوكسيجين. فهمنا؟ دونك كتشكل الخمس. هنا شحال عندنا ديال لي موليكول ديال الهواء؟ عندك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15، يعني 15 موليكول. الا كان الاكسجين كيشكل الخمس، دونك شنو هو الخمس ديال 15؟ راه 15 في 1 على 5 هي 15 مقسوم على 5 هي 3. Donc, on a 3 des molécules qui sont des molécules de dioxygène. Alors, on va colorer en rouge 3 molécules. Alors, كما كتلاحظوا لونا 3 ديال الجزيئات بالأحمر. يعني عندنا في هذا العدد في 15 جزيئة ديال الهواء عندنا منهم 3 ديال لو ديوكسيجين. نكرر لكم بأن لو ديوكسيجين كيشكل الخمس، يعني خمس الهواء. يعني في كل 5 ديال جزيئات الهواء كاينه وحده ديال الأكسجين. دونك الا كانوا عندنا 15 جزيئه ديال الهواء، شحال يكون عندنا ديال لي موليكول ديال الديوكسيجين؟ يكون عندنا 3 موليكول. الوغ وبهذا نكون قد انهينا هذا التصحيح لهذا الفرض. اتمنى ان تكونوا يعني تتبعتم معي حتى نهايه الفيديو. اشكركم على حسن المتابعه، والى فيديو قادم بحول الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.